السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في حلقة جديدة من حلقات شيوات نزهة الفاسية. هاد المرة نقدم لكم الوصفة ديال لا كريم. غنحتاجو نص لتر ديال الحليب، 4 ديال البيضات، 6 معالق فايضين كبار ديال الدقيق الابيض، قبيصه د الملحه ومعلقه صغيره ديال زيت المائده. معلقه صغيره ديال زيت المائده ماشي كثر، الا درتيو كثر غيبداو كيسقطوا. اذا غنبداو على بركه الله. نبداو على بركه الله. نديرو نص لتر ديال الحليب هو الاول، من بعد 4 ديال البيضات، 6 ديال المعالق فايضين كبار ديال الدقيق الابيض، قبيصه ديال الملحه ومعلقه صغيره ديال زيت المائده، معلقه صغيره ماشي كثر. وغادي نخلط هادشي كامل في الخلاط الكهربائي. صافي دابا هاد الخليط ديالي من بعد ما حركته مزيان في لاموينكس غادي نحاول نجرب التجربه الاولى في الدفا. هكا كيكون بهذا الشكل. انا كنديرو شويه ثقيل، الا بغيتيوه خفيف ما ديروش 6 معالق الفرص، ديروا القدر اللي بغيتي، ديروا 5 الا بغيتي. لا كريب ديالنا دابا هي اللي كطيب. لا كريب ديالي طابت دابا، هي اللي كتبان محمره من جهه، ما بقى لي الا نقلبها. لا كريب ديالنا دابا هي اللي كطيب من الجهه الثانيه، ما بقى لي الا نزولها. دابا درت كريب وحده اخرى هي اللي كطيب، بداو الجناب كيتحمروا، غادي نقلبها. لا كريب ديالي هاني قلبتها صافي دقيقه او جوج وغادي نزول. لا كريب ديالنا هما دوجتو، ما بقى لنا الا نقدموه في طبق التقديم. انا وجدت الكريب بشويه الملحه، ما درتش السكر باش نقدر نصلحهم، اما نصب بهم شي حاجه مالحه ولا حلوه. بالنسبه للحاجه الحلوه كنقدر نعمرهم هنايا، ندير فيهم لا كونفيتور، العسل ولا الشكلاط، ونقدر ندير فيهم الا كانوا مالحين ندير فيهم لا بيشاميل، ندير فيهم الكفته وشويه ديال الفرomاج. وفي الحقيقه ساهلين ودغيا كيوجدوا، يصلحوا للكوتي، يصلحوا لشي وصفه في الليل العشاء. ولا عجبوكم ديروا بحالهم بالصحه والراحه، ديروا لايك واشتركوا في القناه. والى الحلقه القادمه ان شاء الله.